السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد، أول فيديو بعد ما دخلنا من ال vacances. كانت عندي واحد la commande تاع cake design وكانت خاصني la pâte à sucre. جيت هنا لزوديو نشري la pâte à sucre، en même temps درت لكم تحويسه خفيفة ظريفة تشوفوا واش كاين واش ما كاش. الماعن et tout هنا كلش غالي، شلو عينينا برك. Voilà، هذه هي. عندهم ماعن شابين mais malheureusement غالي، كما راكم تشوفوا les prix بزاف غاليين الماعن ديالهم. هنا كاين كلش، كاين الماعن، كاين الفراش، كاين tout ce qui concerne le cake design. هما عندهم rayon معمر غير بال les pâtes à sucre وهذوك الطوابع وكامل. هادو هما الماعن الجدد اللي جابوهم. Voilà، شوفوا هنا التبسيل الواحد 4 اورو 99، 5 اورو الواحد. غالي بزاف الماعن عندهم mais شابين، حاجة exceptionnelle. انا خليكم في هاد التحويسه ونعاود نولي لكم ان شاء الله. فرجه ممتعة. سلمت قلبي يا رب. كما راكم تشاهدوا خياتي، هنايا بعد ما شريت la pâte à sucre درت دوره خفيفة ودخلت للدار. كما راكم تشوفوا الدنيا مسحبه، شغل كنا في الصيف وجينا للشتاء، كنا في السخانه والبحر وكامل، نهار كي دخلنا الشتاء وشوية البرد، والحمد لله على كل حال. هذه هي. دوكا ندخل للدار ونبدا في الكيك ديالي، نبدا ندير les ganaches، ندير هذاك ال feuilletine، ال praliné، نوجد قبل هادو باش نبدا في la ganache، في المونتاج تاع ال gâteau. La génoise وجدتها à l'avance. وشنو حبيت نقول لكم، نوصيكم حاجة ما قبل ما نبدا الفيديو، ديروا j'aime واشتركوا الا ما كنتش مشتركين، و partagez شوية la chaîne ديالي باش تطلع. هذه هي، هذا ما نطلب منكم. دوكاتيك ندخلو للدار ونبداو على بركة الله. هنا كما راكم تشاهدوا بديت ب la feuilletine باش طيب لي، نوجدها à l'avance باش نديرها في ال croquant ديالنا. هنايا ال feuilletine المقادير ديالها لازم يكونوا متساويين. عندي ال blanc d'œuf هنايا وزنتو 37 غرام، يسمى نوزن كلش 37 غرام. عندي sucre glace 37 غرام، la farine كيف كيف، le beurre تاني fondu 37 غرام، ونخلط كامل المقادير ونزيد لها la vanille ما ننساوش. هادو هما المقادير. نخلط كلش، نبدا بالزبده مع السكر glace، خلطهم مليح، نزيد البياض البيض، ونزيد مع الاخر la vanille، ومع الاخر نغربل هذيك la farine، نزيد نحركها. Voilà هكذا نخلط مليح مليح، ونزيد la farine نغربلها هكذا، نخلط مليح ونبدا نطيب فيها. هي سهلة، وشنو لازم تعسوها في الفوق parce que تمتم طيب، يعني une couche fine. عطولها يا ربي 2 3 minutes توجد. هنايا لازم يكون عندكم pinceau، de préférence هذا ال pinceau اللي يخدموا به تاع ال bricolage وكامل، هذا خير، هذا يحكم la pâte خير من هذاك تاع السيليكون. ديروا une fine couche، لازم تكون عندكم الورق هذا، لازم يكون عندكم، تقدروش ديروها directement على ال plat parce que من بعداتك لازم تكسروها وتفتوها Voilà هكذا. هاي ليك هنايا بعد ما طابت لي الاولى نفتتها voilà ونديرها في حاجة، نديرها لازم باطا تكون مغلوقه مليح مليح، de préférence ديروها في حاجة تاع زجاج. انا درتها في هاد تاع البلاستيك parce que غد من داك استعملتها ما conservيتهاش. هاد الحبة تاع البيض المقادير هادو داروا لي 3 ورق هكذايا، يعني يديروا لكم قسمه تخدموا به deux cakes design ولا. Voilà هذه la deuxième كيف كيف، عسوها تعود تتحرق، لازم تعسوها très très bien parce que تمتم طيب، تغفلوا عليها ولا تروحوا تجيبوا حاجة ولا تلقاوها تحرقت، لازم تقعدوا قدامها هكذا. هذه هي، يعني سهلة وما تشدش ليا، تخدم تمتم. هذه كنتو تروحوا تشروها تستقام لكم، تتباع غالية شوية. Voilà هنا بعد ما كملت درتها في باطا وخبيتها. دوك نروحو les ganaches. Voilà نبداو ب la ganache au chocolat au lait. هنايا وزنت 200 مليلتر تاع la crème liquide، سخنتها في كسرونه ودرت لها voilà خليتها تسخن. وهنايا حكمت deux tablettes تاع شوكولا فيهم 200 غرام، سما درت 400 غرام de chocolat au lait، قطعتهم des petits morceaux، فرغت عليهم هذيك الشوكولا اللي سخنتها. لازم تسخنوها مليح مليح باش تذوب لكم الشوكولا، ولا قعدوا لكم les grumeaux ديروها au bain-marie وكملوا لها ذوبوها مليح مليح، ما تخلوهاش ب les grumeaux. هنا ما دابتليش كامل malgré خليتها في السخانه، درتها au bain-marie ذوبتها مليح مليح. حكمت un autre saladier درت 520 مليلتر تاع crème liquide normale، ماشي سخونه، راكم تشوفوا فيها باردة. هنايا خلطت، ضفت عليها هذيك la ganache اللي درتها مع الاول وخلطها مليح مليح. Voilà، خلطوها مليح مليح. هذه تجيكم une mousse تهبل، même تقدروا ديروها dessert. تشوفوا من بعد انايا كي قعدت لي فضلت لي درتها dessert للولاد. هكذا خلطوها مليح مليح، غلفوها بال cellophane papier film وخلوها لازم تبات. ولا كنتم مزروبين حبيتو تخدموا بها العشية، درتوها الصباح وتخدموا بها العشية، ديروها في congélateur. هنايا درت le praliné كما راكم تشوفوا، هنا noisettes، درت 120 غرام تاع noisettes بقشورهم، درت لها 80 غرام تاع سكر ومع شوية تاع الماء. فت وسيت هذاك الماء، خليته مع السكر يذوب على النار، ومن بعد فرغت عليه noisettes حتى تكراميليزا مليح، ودرته كيما راكم شفتوا في الكاغط، خليته الغدوه من داك. هنا غدوه من داك ورحيته، لازم يجي مرحي مليح مليح هكذا بهذا القوام. فرغته voilà في bocal، يجي واحد البنه هايلة، يجي بنين في ال gâteau. Voilà، تقدروا تبدلوا ديروا اللوز ماشي غير noisettes، تقدروا ديروه باللوز. هنايا كيما شفتوا هاد la ganache غدوه من داك طلعتها بال batteur حتى ولات لي mousse. Voilà، هنا ذوبت الشيكولا، ذوبت واحد الطابلات تاع شوكولا تاع noisettes، goût noisette، درت لها noisettes concassées باش ندير هذاك le croquant. درت لها شوية noisettes concassées بعد ما حمصتو، ودرت لها ال feuilletine voilà باش يجي مقرمش من الداخل، bien مقرمش. درت لها ال feuilletine، وكي تكونوا ديروا، انا كنت نزيد نواسي نكسر فيه parce que كانوا des morceaux كبار. وبلا ما ننساو ال praliné اللي درناه ensemble، درت واحد 2 cuillères à soupe هكذا. خلط كلش، خلطو مليح وخليته de côté حتى نبدا ندير في المونتاج. هذه هي، لازم نوجد كلش à l'avance ومن بعد نبدا في المونتاج. هاي ليك بعد ما زدتها بردت، شوفوا كيفاش la texture ديالها كيفاش تجي، même في البنه تجي ما شاء الله، تجي بنينه بالبزاف. هاي ليك هنا هذه هي la ganache اللي نحشي بها الكاطو ديالي. Voilà، وهذه la ganache اللي نغلف بها. هذه la ganache كنت درتها déjà معاكم، على بها ما صورتهاش باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. هنا ديروا درت 600 غرام تاع chocolat noir ب 300 مليلتر تاع crème liquide، سخنتها وخلطت شوكولا في la crème liquide سخونه، كي دابت غطيتها وخليتها بلا ما نمونطيها. هنا بديت نمونتي في الكاطو، سما la ganache اللي نغلفو بها ما نمونطيوهاش بال batteur، غير la ganache اللي نحشيو بها. هنا بديت في المونتاج ديالي كما راكم تشوفوا، راكم متعودين ندير معاكم المونتاج. هنا وشنو درتو داخل ال moule، هو de préférence كي ديروه داخل ال moule، surtout الا كانت سخانه بزاف تخافوا الكاطو يميل ولا، ديروه داخل ال moule وخلوه في congélateur يحكم روحو مليح مليح، هكذا تضمنوا يقعد واقف الكاطو ما يتعودش. Voilà، والشربت ديالي تاني كنت موجدتها la veille. هنا درت la couche تاع الكراميل هكذا une bonne couche، ودرت لها شوية noisettes من الفوق concassées، وكملت المونتاج تاع الكاطو ديالي هكذا، وخليت له الوقت باش يبرد. سما هذا المونتاج درتو الصباح وخليت له الوقت حتى الغدوه من داك، خليته quand même. Voilà، خليت له الوقت bien bien حتى شد روحو مليح مليح مع سخانه، des fois سخانه des fois حنا عندنا الحال شوية يتبدل، هنا كانت شوية سخانه. Voilà، هاوليك هنايا. جبدتو بديت باش ندير له نليسيه ب la ganache. هاوليك كان في congélateur، شد روحو مليح مليح. هنا بديت نليسي فيه. Voilà ها جا عالي ما شاء الله. Voilà نبدا نليسي فيه غير بالعقل، نسعفو، نبدا في les côtés قبل. Voilà كل ما ندير une couche ولا كي نحس باللي سخانه وبدا يذوب لي وهذيك la ganache دايبه، نديرو في الفريجيدير ولا ال congélateur حتى يزيد يحكم روحو، نزيد نجبدو. ماشي شرط تخدموه في دقيقة واحدة. كيما هنايا هاد la ganache l'avantage تاعها كي تبداو تليسيو فيها تبدا تجمد. هذه هي chocolat noir. علاش تعاون بالبزاف، surtout les débutantes اللي غير ما بداو الكاطو. انايا ننصحهم يستعملوا هاد la ganache يليسيو بها الكاطو، هذه سهلة. Voilà انا راني نعطي لكم كاع اسرار المهنة، ما نخبي عليكم والو. Voilà اللي تحب تعلم، تحب لوجه الله يعني تخدم لولادها. Voilà وشنو هذه اصعب مرحلة في ال cake design. هنايا بعد ما ليسيت الكاطو ديالي درتو في الفريجيدير، خليته يبرد مليح. La ganache اللي قعدت لي درتها dessert لولادي كما راكم تشوفوا. حكمت les boudoirs نسكافيه، شمختهم ودرتهم كيما تيراميسو، كيما نديرو تيراميسو جابدين بالبزاف. هاد la mousse تقدروا تنوعوا فيها كيما تحبوا. درت une deuxième couche هكذا، تقدروا ديروها des verrines تاني individuelles كيما تحبوا. Voilà درت لها الكاكاو من الفوق. هكذا وخليتها تبرد. هاو الكاطو ديالنا بعد ما جبدتو. هنايا مع الصباح نوض بكري عليه. La pâte à sucre، malheureusement هاد la pâte à sucre ما ساعدتنيش، ماشي مليحة. انا ننصح جميع اللي تروح للزوديو نقولها ما تشريش تاع زوديو. الا لقيتي هذيك la marque اللي مرفا نجيبها هنايا ما لقيتش غنشاو هذيك، وكانت خلصت لي من قبل ما نروح للجزائر la dernière commande خدمت بها، خلصت لي. انا نشري ب10 كيلو و sur commande par internet. Alors هذه la commande جاتني هكذا بالزربه، كنت مزروبه سما ما لقيتش وين نشريها. Alors j'étais obligée باش نخدم بهذه، عجبتني بالبزاف parce que هذه تتقطع تتفتت plutôt كي تكونوا تليسيو في الكاطو تتفتت. Voilà هذا هو، خدمت بها quand même سلكتني. نخدم بال Crisco، ندير شوية Crisco وندهن به الكاطو ديالي باش la pâte à sucre ديالي تلصق facilement فوق la ganache. اللي ما عندهاش Crisco تقدر دير بالماء، ترش شوية يديها تبلل لهم غير بشوية تاع الماء وتمسح ال gâteau. Voilà شوفوا هنا كي بدات هبلتني. Voilà هنا بعد ما كملتها وكملت la décoration، ما قدرتش نصور كلش، كان البازار ونجري من ومن ومزروبه باش تجي تدي الكاطو مولاتو. هنا صورت لكم غير la dernière finition، يعني هنا كنت في la fin كنت نكتب في الاسم. راكم على بالكم درت déjà معكم كيفاش نقطع les photos هادو، les imprimés هادو، كيفاش نقطعهم، كيفاش نديرهم فوق la pâte à sucre ونعلقهم وكامل، ها ولا نلصقهم. هادو déjà كنت درتهم معاكم. هنايا باش نباك نوري لكم الصورة الاخرى تاع الكاطو. هذا هو الكاطو ديالنا، حبة تاع كريستيانو رونالدو، درت لها كريستيانو رونالدو وعجبها والحمد لله، elle était très contente. وهذا هو الصح، في كل كاطو نكملو نستنى غير le retour تاع la cliente، كي نشوفو عجبها وكامل هذيك هي la grande récompense ديالي، والحمد لله هذا من فضل ربي وهذا ما نتمناو. Voilà هنا لصقت لها، درت لها كيما درت لها هذاك le châle، درت لها في الاسم pareil. هذه هي، راكم تشوفوا البازار قدامي تحلحيله ما نحكي لكمش. بصح معليش كي نشوف ال résultat ننسى التعب وننسى تحلحيله وننسى كلش. المهم هنايا بعد ما كتبت لها الاسم لونته لها بال doré باش يخرج assorti مع ال jaune. Voilà de préférence هذاك ال doré شمخوه ب jus citron ولا la vanille liquide. انا درت له غير شوية تاع الزيت parce que غير كتيبة. Par contre الا ديروه تلونوا به حاجة كبيرة ولا ما تشمخوش بالزيت، parce que الزيت ما تنشفش، يقعد هكذاك شغل taché، تمسوه taché وكاع الكاطو به. هذه نصيحة كنصيحه برك نقدمها لكم. هنا برك كي كتيبة صغيرة اللي درت لها الزيت، هذه هي. Voilà هنا بعد ما كملت درتو sur le côté، و toujours شمخت هذاك le rebord، شمخو دائما le rebord كيما شمخت انا بشوية تاع الماء باش تلصق الكتيبة ما تطيح لكمش. وهذه هي، نفض كاع هذيك la farine وكامل. Voilà هذا هو الكاطو تاع اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الخطوات اللي درناها مع بعض. وان شاء الله في وصفات قادمة ان شاء الله نزيد ن partager معكم كاطوات جدد، design جديد ان شاء الله باذن الله. هنايا بعد ما كملت الكاطو حبيت نديكم معايا جولة خفيفة ظريفة، مقتطفات من المناطق اللي زرتها كي كنت في الجزائر. كاين بزاف بنات يتبعوني ماشي من الجزائر، حبيت نشارك معاهم بعض المقتطفات. انا خليكم مع باقي الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم فيديو تاع اليوم، والى الملتقى بحول الله في فيديو قادم وفرجة ممتعة. الى اللقاء.